يوم الجمعة 25 يوليو الساعة 2 العصر بيوصل شابين من منطقة حلوان لاسم شرطة المعصرة. الشابين دول كانوا واخدين أحكام قبل كده وخارجين من السجن وبيروحوا كل شهر القسم عشان يمضوا على المتابعة بتاعة المراقبة بتاعتهم اللي بتتفرض عليهم بعد الخروج مباشرة من السجن. لكن المرة دي الشابين دول كانوا ناويين على غد. دخلوا القسم وفي جيوبهم سلاح، واحد من غير ذخيرة والتاني كان مسدس صوت. واول ما وصلوا للدور الرابع اللي كان فيه اسم امن الدوله العليا راحوا مطلعين السلاح ومثبتين افراد الحراسه اللي كانوا واقفين بيامنوا المكان، ودخلوهم جوه المكتب وقفلوا عليهم الباب الحديد وطلعوا تليفوناتهم وبداوا يسجلوا مقاطع فيديو بيوجهوا فيها رسائل للشعب المصري. وقاموا على طول نشروا الفيديوهات دي على قناه في تليجرام اسمها طوفان الامه، قناه عليها كده 45,000 مشترك. الفيديو نزل من هنا وانتشر زي النار في الهشيم. طب مين هم الشابين دول؟ وايه صحه الفيديو اللي اتنشر ده؟ هل هو حقيقي ولا مفبرك؟ وهي الدوافع اللي تخلي شباب صغيرة في السن ده تعمل كارثة زي دي؟ ده اللي هنلخص مع بعض في حلقة النهاردة من الخلاصة. تاريخي اللي بيمر ببلادنا وبالمنطقة اللي احنا موجودين فيها خطر واحد فقط، هو وانا كررت الموضوع ده كتير وبكرره دايما عشان ننتبه ليه كلنا. الخطر الحقيقي هو تفجير الدول من الداخل، الضغط والشائعات والأعمال الإرهابية وفقد الأمل والإحساس بالإحباط. كل الأمور ديت بتشتغل بمنظومة رهيبة جدا. الهدف هنا حاجة واحدة بس، هو تحريك الناس لتدمير بلدهم. أقول تاني، تحريك الناس لتدمير بلدهم. التدمير لبلادنا مش هيكون غير من جوانا، يعني نخلي بالنا وننتبه تماما لما يحاط بنا. أنا عايز أقول لكم السر، 21,000 شائعة في 3 شهور. 21,000 شائعة في 3 شهور. الهدف منها إيه؟ الهدف منها بلبلة، الهدف منها عدم استقرار، الهدف منها تضييع، الهدف منها إحباط اللي تحقق بفضل الله سبحانه وتعالى. والكلام ده مش بقوله هنا عشان أنا مسؤول عنه، لا، إحنا مسؤولين عنه. إحنا مين؟ إحنا كلنا، الجيش والشرطة اللي بيقدموا الشهداء والمصابين من أبناء الشعب المصري. زي ما شفنا كلمة الرئيس كده، وده كان مدير المخابرات الحربية، يعني عارف كل كبيرة وصغيرة، ووصل إن هو يبقى رئيس جمهورية. لما يقول لك إن في 3 شهور يحصل كل الشائعات دي، يعني تقريبا يوميا بال10,000 شائعة على مصر، فلازم ناخد بالنا قوي من الكلام ده. لو لاحظنا الفترة دي إن في كم كبير من الشائعات والضغط بيحصل على مصر من بداية الحادثة اللي إحنا جايين نتكلم عليها النهاردة دي بتاعت اختراق أمن الدولة. أمن الدولة اللي هو لما حد بيعدي من قدامها بيتقال له أنت مين وفين بطاقتك، إن هم يقولوا إن في شابين طلعوا وثبتوا عساكر وبيصوروا فيديوهات لشائعات إن مصر هي اللي قافلة معبر رفح وهي اللي منع المساعدات لحريص انطرار رمسيس. فالبلد حاليا بتواجه كم ضغوطات لأول مرة بتحصل عليها. طب إيه بقى أخبار الشابين دول اللي طلعوا واخترقوا مبنى أمن الدولة وحبسوا ضباط من أمن الدولة وصوروا فيديو؟ أحمد عبد الوهاب ومحسن مصطفى، دول شابين كانوا ليهم سوابق في الداخلية، اتمسكوا قبل كده بسلاح ومخدرات وكان عليهم حكم كده مخفف وخلصوه وطلعوا. وكل آخر شهر زي ما هو معتاد يعني بيروحوا القسم علشان يمضوا على المتابعه بتاعه المراقبه بتاعته. احنا عارفين ان اي حد بيتسجن بتكون بعد فتره اخلاء سبيله في فتره زي فتره كده مراقبه، بيتراقب بيشوفوا سلوكه عامل ازاي، هو الراجل ده سافر فين، هل لسه بيمارس نشاطه الاجرامي ولا توقف عنده. المهم احمد ومحسن راحوا اسم بتاع حلوان وطالعين الدور الرابع علشان يمضوا على المتابعه بتاعتهم. لكن المره دي الشابين دول كان غالب عليهم الافكار اللي هي متطرفه شويه، اللي هو احنا لازم ناخد حق اخواتنا في فلسطين بايدينا، او ان احنا لازم نوجه الراي العام بكارثه كبيره او حادثه زي دي. عملوا ايه؟ الاتنين قعدوا مع بعض واتفقوا ان احنا المره دي هنخش وهنحبس الضباط وهنصور فيديو. الفيديو ده يكون مخصص للشعب المصري عشان نوجه رساله والكل يشوفني.
اصل ما حدش هيتفرج عليهم لو ما عملوش حاجه على القدر الكبير من الحدث زي كده. المهم الاتنين طلعوا وطلعوا الاسلحه من ايديهم، وكان معاهم مسدس صوت ضربوا منه، فبيقول لك يعني من طبيعي الناس الضباط اللي فوق هيخافوا، فعلى طول دخلوهم جوه الاوضه قفلوا عليهم، ومن هنا بداوا يطلعوا تليفوناتهم وبداوا يصوروا التسجيلات اللي انتوا هتشوفوها دي. احنا في امن الدوله، حسبي الله ونعم الوكيل. دخلنا امن الدوله بمسدس صوت وفرد من غير طلق عشان نقول لكم قد ايه الناس دي جوه المكان ده. في الدور الرابع اسم المعصره ده الناس بتختفي فيه. اخوكم اللي بيتكلم دلوقتي كنت فيه. يا باشا احنا مش حاجزين حد، عساكر بيقفوا في الكنيسه يا اسطى، احنا حاجزين هنا. طب هقول لك على حاجه، ملك الموت دلوقتي جه وقبضنا، مش هنخرج، مفيش مفتاح، خلينا قاعدين يا جدعان احنا مش خايفين. ماشي يا عم خلاص، طيب يا عم انا مش عايز اخوفك اصلا. بس خلاص انا هموت ومش هموت. اللي انتوا من اول يوم الشرطه دي اتعملت والانجليز نفسهم العدو بيحيوكوا عليه. ما ينفعش يا باشا تبقى انتوا تقولوا على نفسكم ان انتوا عاجزين وانتوا قادرين. يا باشا انتوا تقدروا تحمونا وتقدروا تدخلوا اكل لاخواتنا، بس انتوا قابلين انكم تكونوا حمايه الباشا. على طول سجلوا الفيديو ده وراحوا فتحوا تليجرام ونزلوا الفيديو على قناه اسمها طوفان الامه. القناه دي عليها 45,000 مشترك، ومن بعد العمليه دي ابتدى ينزل فيديوهات تاني للشباب دول قبل اصلا يروحوا ينفذوا العمليه، وهم منزلين فيديوهات بيقولوا خلي بالكم احنا هنعمل كذا كذا، ولو اتقبض علينا او تم اغتيالنا وانتوا شفتوا الفيديو ده اعرفوا ان احنا متنا. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني بسم الله الرحمن الرحيم كده، والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني ربنا يبارك. ده اعلان تبني من اخواتكم العبيد الى الله الفقراء احمد شريف احمد عبد الوهاب ومحسن محمد مصطفى، ان احنا كنا بنحاول في عمليه سميناها الحديد 17 تبركا بسوره الحديد الايه رقم 17. اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الايات لعلكم تعقلون. ان احنا كنا بنحاول يعني نحيي موات شعب مصر الكريم والله العظيم الحر اللي يعني ضرب ضربات جامده جدا عن الشعب المصري ولا حاجه زي ما بيتقال. ويعني كنا بنحاول نصحي الشباب من هذا السبات، ان احنا كنا بنحاول نسيطر على مقر امن الدوله المقدسه الكائن بالدور الرابع اسم المعصره مدينه حلوان. كنا هنخش المكان نسيطر عليه، نحرر المعتقلين ونصور الضباط وادوات التعذيب اللي في المكان، فيها ادوات تعذيب وكاميرات المراقبه والداتا اللي جوه اللي متعلقه بالتعذيب وظلم المصريين. المكان ده يا جدعان بتخطف والله العظيم، في المكان ده بيحصل فيه فظائع يعني ان شاء الله. فحتى كان في تنسيق ان هم بعد ما يعملوا العمليه دي القناه تنزل فيديوهات تانية، وراحوا مسمين العمليه بتاعتهم الحديد 17. بعد ما الفيديو نزل على القناه وانتشر وابتدوا كل المواقع الخارجيه تنزلها وكل المواقع اللي بتعادي الدوله زي قناه الجزيره ورصد ياخدوا السيناريو ده والفيديوهات دي وينزلوها عندهم، ففي حاله من الهيجان اكيد ظهرت. يا واحنا للدرجه دي مفيش امن وامان في مصر؟ للدرجه دي حته عائلين يخشوا كده امن الدوله ويلموا الضباط اللي فيها ويحبسوهم في اوضه ويقفلوا عليهم باب حديد؟ للدرجه دي الموضوع سهل كده؟ راحت على طول وزاره الداخليه نزلت بيان وقالت فيه ان كل اللي كان مذكور في الفيديو ده مش حقيقي، والفيديو ده اصلا مفبرك، ونفت فيه كل اللي كان موجود في الفيديو. حد يقول لي طب ما ممكن الداخليه او الحكومه ما يكونش عندها حق والفيديو يكون حقيقي؟ اقول لك ما ده اللي اصلا الشباب على تويتر عملوه. على موقع اكس او تويتر سابقا في حاجه اسمها اي جروك. اي جروك ده لو انت اديت له الفيديو قلت له يا جروك انا عايزك تديني تفاصيل الفيديو ده، هو كان فين وهو حقيقي ولا لا، هو يديك التفاصيل. فالشباب خدوا الفيديو ده وحطوه على جروك وقالوا له دول شباب بيقولوا ان الفيديو دوت من مصر ولسه متصور اليومين دول، هل يا جروك الفيديو ده حقيقي؟ جروك رد عليهم وقال لهم لا خلي بالكم الفيديو ده اصلا طالع من معتقلات في فلسطين، ده مش من مصر اصلا، والفيديو ده ملعوب فيه في الصوت بتاعه، مش ده صوت الشباب. ونفى ان الموضوع دوت فعلا كان في مصر. طبعا جروك ده مش بيدار من اجهزه امن الدوله ولا بيدار من مصر، ده حاجه يعني حاجه خارجيه مش بتاعه مصر. المهم بعد ما جروك نفى الفيديو ده، الفيديو والقناه اصلا كلها اللي نزلت الفيديو على التليجرام اتمسح. تعال بقى نتكلم في مصداقيه او حقيقه الفيديو ده من عدمه. يعني تعال نتكلم كده عقل العقل. هل من المنطقي ان في شابين يتخشوا اصلا اسم شرطه معاهم سلاح؟ ده رقم واحد. طب هل بعد ما يخشوا بالسلاح ده هيطلعوا الدور الاول
الاول والثاني والثالث لحد ما يوصلوا للدور الرابع والسلاح ده في ايديهم ويطلعوه ويضربوا نار ومحدش يتلم عليهم او يهجم عليهم او يقبض عليهم. طب خلينا نمشي معاكم واحده واحده حسب الافتراضيه اللي كانت في الفيديو. في الفيديو واضح ان هم لموا الضباط ودخلوهم الاوضه وقفل عليهم. طيب الاوضه دي اتقفل عليهم، طب السلم الناس اللي مش المفروض تطلع على السلم وتمسكهم وهم قافلين على الضباط ولا هم حابسين نفسيهم؟ يا جماعه ده مبنى امن دوله، يعني ده مبنى تابع يعني منظومه وجهاز هو اللي بيراقب المتشددين، واحنا لسه شايفين جهاز الامن الوطني وهو لسه قابض على خليه ارهابيه من اسبوعين في بلاد دكرور. فهل من المنطقي شابين هيخشوا بسلاح لحد فوق؟ من ضمن الحاجات اللي شفتها برضه على الفرديه اللي بكلمكم فيها دي، حد كتب بوست على فيسبوك بيقول ايه؟ ان هو كان شغال جنب مقر رئيسي لامن الدوله في القاهره، فلسوء حظه عدى من قدام المقر مره ورجع يجيب حاجه فعدى من قدام المقر تاني، بعد كده راح المشوار بتاعه فهو معدي من المره الثالثه حد وقفه قال له خد يا ابني انت عديت من هنا 3 مرات هات بطاقتك، ودخلوه جوه وعمل عليه فحص عشان بس عدى من قدام المقر 3 مرات. يعني انتوا متخيلين الموضوع وصل لحد فين؟ ده بيكون في ناس واقفه بتراقب الناس اللي رايحه وجايه في الشارع، فانت عايز تقنعني ان حد داخل بسلاح بقى جوه؟ انا ما اقدرش ااكد الفيديو ده او انفيه لان لحد دلوقتي مفيش حاجه ملموسه على ارض الواقع، بس انا دايما بحتكم برجع العقل وافكر هل ده منطقي يحصل ولا لا؟ خاصة لما بشوف الأحداث دي وأقارنها بأحداث تانية بتحصل في البلد بتاعتنا. يعني حادثة زي كده اللي هتأثر عليه هتأثر على سمعتنا احنا في حتة الأمن والأمان. لما يتقال إن أنت بتخش سامكو بتحبس ظباطكو، دي حتة بتسمع في الأمن والأمان بتاع مصر. طب مين هدفه إن هو يضعف سمعة مصر في منطقة الحتة بتاعت الأمن والأمان دي؟ وهيستفاد إيه؟ ولما باجي اربط الاحداث دي باحداث زي ان بيتم اقتحام السفارات المصريه بره، بيتعمل حملات تشويهيه ان مصر هي اللي قافله على قطاع غزه وهي اللي محاصراه، وبعد كده اشوف عرب 48 متجمعين وبيقولوا ان هم يعملوا مظاهره في تل ابيب علشان ضد مصر ضد نظام مصر عشان يفتح الحدود. يعني الفلسطينيين اللي هم شايفين ان اليهود هم اللي بيموتوا اخواتهم رايحين يتظاهروا في تل ابيب عند السفاره المصريه ضد مصر. انتوا مش شايفين ان يعني لو جمعنا احداث جنب بعض كده مش هتلاحظوا ان في مؤامره؟ انا مش بتاع نظريات المؤامره، بس يا جماعه الاحداث يعني باينه قوي ان في حاجه بتتدبر ضد مصر. في النهايه اللي حابب اوصله لكم ان انتوا ما تاخدوش اي راي او اي خبر انتشر غير وتمرروه بفلاتر مخكم. شوفوا الموقف ده منطقي انه يحصل وصح انه يحصل حاجه زي كده ولا لا. للاسف في مجتمعنا يعني العربي او في مصر عامه احنا بيئه خصبه جدا لانتشار الشائعات بشكل مبالغ فيه. لسه كنت قاعد مع صديق ليا امبارح فخبر انتشر كده بس مش هينفع نجيب سيرته لان هو حساس شويه، فصديقي مصمم ان لا ده يعني الولد ده تم اغتياله او في حاجه حصلت. اقول له طب ايه دليلك؟ يقول لي ما انا شفت بوست. يعني ايه هل ان انت شفت بوست على الفيسبوك من صفحه مجهوله المصدر هل كده تم تأكيد الخبر؟ أنا مش عارف أقول إيه بصراحة. يعني إحنا بيئة خصبة جدا لانتشار أي شائعات. أتمنى إن الناس في الفترة خاصة الفترة دي وإحنا في صراع مع إسرائيل أو في صراع مع الغرب إن إحنا نحتكم يا جماعة دايما للعقل بتاعهم. وبس كده. لو وصلتوا معانا لحد هنا اعملوا لايك واشتراك في القناة، وما تنساش تفعلوا زر الجرس عشان توصلكم الخلاصة. سلام.